صوتك أمانة يا عماني أمانة، لا تلتفت إلا على فكر نير. صوت بعقلك والتزم بالرزانة، لا يغرك المظهر ومال يسير. البعض يبحث عن دروب الحصانة، والبعض في السلطة عليها يشير. صوت لأشخاص عليهم رصانة، ما يستحقه غير للي يغير. إعمان تبنى بالفعل والمكانة، والقول مربوط بفعل يصير، والقول مربوط بفعل يصير.